بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. زوق بن مفروشات دخلت سلعة مش normal يا اخي أسامة. الله يبارك، دخلتنا سلعة لوزي، طلعوا معنا برك دوك نبداو نوريو لكم. tapis تاع الاولاد كاين البضاعة الله يبارك. في ال original اليوم السلعة الله يبارك. كل يوم كاين جديد باذن الرحمن، كل يوم كاين جديد. والله واش قالوا اسامة؟ كل يوم ال nouveau، كل يوم ال luxe. tapis تاع الولاد تاع 250. اطلعوا معنا بك دوك نبداو في ال live. دخل ثاني tapis تاع كوزينه، دخل ال rideau، دخلت سلعه اليوم. couvre-lit رخيص 150، couvre-lit deux places double face ب 150. اطلعوا معنا، اطلعوا معنا. وعليكم السلام، السلام وعليكم السلام. سمر تشوف فهمني في ذي العفسة. هادو اللي ينظروا لهنا وشني معناه كيما هكا؟ هذو اللي ما يشوفوا les spectateurs. ايه les spectateurs. tapis تاع ال couloir انا مديرين commande عند عمي البيلا، مازال ما بعثها لناش. بقاي فروز اللي تحبوها هاي كاينه. ها عندنا ال rideau تاعها، عندنا ال rideau تاعها اسامة. ايه دخلت ثاني tapis تاع كوزينه يسخف، دوك نوريوكم تشوفوا. دخلت زوره ثاني تاع عرايس في ال simple، وهذه اسامة هذه دعسوقه فروزن. كاين سبيدر مان، كاين ايه هاو سبيدر مان. salon marocain وقتها اسامة غدوه العشوه اختي من ورا 12 الله يكونوا في المحل. ارواحي اختي مرحبا بك، روحي نتهلاو فيك. باينة بلي سلعتنا رخيصة اسامة، سما السلعة مليحة، ماشي زعما سلعه رخيصة معناها ماشي مليحة. زين نظره بلي رخيصة ماشي مليحة. ميرسي اختي ربي يحفظك. حنا ثاني يطلع عندنا ال moral كي نشوفوا واحد يطلع عندنا غير عبد واحد في ال live نكملوا ال live وال moral طالع. والله واش قالوا زعما عبد فريد برك. alors là كي نوضوا الصباح نلقاو 10000 ولا les vues. هذه كاين في ال trois pièces وكاين في ال deux pièces يا اخي. dédicace صابر مانع راح لتونس وما داناش معاه، معليش خويا هاي قريب بالك الخميس نديماري انا نروح خميس والجمعة لتونس ونروح نهار السبت. مليحة اسامة normal، يومين تكفي. جربه وندور. اسامة اللي في الدخلة، اسامة اللي في الدخلة تاع تونس برقه. الخميس نتلاقاو في تبرقه صابر. دخلتنا ثاني couverta تاع الولاد اللي تحب دير cadeau ولا في ال rose ال bleu وال beige، جاي شغل cappuccino dégradé. ها تجي في اللباط تاعها كريستال شابه الله يبارك. ها وكاينه ال vert غادي في الليكس حاجة مليحة دير 190. دوك نوريو لكم les couleurs، اطلعوا معنا برك. ميرسي ربي يحفظكم ليكم تكومونتيو لنا بارك الله فيكم. والله غير des fois شغل تقتلونا بالغدر، ما نلقاو ما نقول لكم، اللسان يعجز عن التعبير. والله واش قال اسامة؟ اما عندنا ديك اليوم ما شاء الله الحمد لله يا ربي، داو لنا التوفيق برك خاوتنا، رانا على قدم وساق. déjà هاي 11 هاي 11 تاع الليل وانا مازلنا مع الخدمة ومنو. روح نبداو اسامة بسم الله على بركة الله. نبداو لكم بهذو واسمو tapis تاع الكوزينة 3 pièces ب 150,000، 3 pièces 150. وري لهم واش فيه les couleurs اسامة. وكاين deux pièces يدير 110,000، كبير واحد كبير واحد صغير 110,000، وال trois pièces 150. les couleurs كاين ما شاء الله، ها تاع les épices كاين تاع القهوة كاين les couleurs. ميرسي اختي ربي يحفظك. Tapis تاع الاولاد ثاني فيه les couleurs، les motifs، وعندنا ال rideau تاعو وعندنا drap. ايه، فكرني نديرو لهم، نحطو لهم ال drap بال tapis تاعو تاع الاولاد. اسامة هذا ثاني في ال deux pièces، لوزي هذا، الله يبارك، space. وكاين هذا l'essentiel، هادو كاين في ال deux pièces وفي ال trois pièces. Deux pièces 110000، trois pièces 150000. Tapis تاع الاولاد 205000، في les couleurs ثاني بزاف، les motifs، يسمو ميكيات. عندنا زوج محلات في ولاية سطيف، واحد في لاندريوليس وين l'arrêt تاعين طريق، وواحد في بوعروة في البولفار وين الجيزي والموبيليس. انا في البولفار الكبير تولي promotion، كاينه promotion واحدة في بوعروة دوكا راهي اي توالنا، اي توال موبيليس، en face موبيليس، حنا لاصقين فيها. انا غير توال راكم تلقاو زغبي المفروشات ب l'orange. Les nappes مزال اختي ما جبناش، دوك يومي 3 ايام ان شاء الله يكيدو. L'essentiel واش يدخل انا ندير لكم ال live، تبعوا في ال live بوك تعرفوا كاع واش دخل. واش اني اختي ال commentaire تاعك دوك نقراه. يبلغ ان شاء الله خالتي اسامه، والله غير مريض مسكين، اليوم ما خدمش، دوك هذا وين جا برك. قولي لي اختي، عاودي كتبي لي commentaire دوك نقرا. هاي الزوره تاع 150 الف تاع الاولاد، الله يبارك، جاية dégradé foncé clair clair بال boîte تاعها. قد قلنا سومه تاعها؟ 190. وري لهم فيها les couleurs اسامه، وري لهم les couleurs. انا رايحين للزوره دوك نوريو لكم واش كاين. كاين l'essentiel، كاين rideau، كاين cache rideau، كاين زوره، كاين sortie de bain، كاين couvre-lit، كاين tapis تاع الاولاد بال drap. قلت لك نحاول نسقسيك على زربيه اذا مازالت ولا خلاص. اختي غدوه بعثينا في ال page نردو عليك بربي ان شاء الله، نشوفوك الا مازالت ولا خلصت. Les couleurs تاع الزوره هادو هما في la boîte تاعها، غدوه ان شاء الله تلقاوها في la boîte، غدوه نومباليوها. هارو نزيد نوريو لهم الزوره هذه تاع الفراشة، ومنا دخلتنا هذه في ال uni، وكاينه تاع الفراشة هذه دير 300 uni ولا في الفراشة توزن 2 كيلو 500، 2 كيلو 500 كذاك اسامة. لا ايه 2.5. طيش ال grenat لهيه، مازالوا les couleurs فيها ال grenat بزاف، ال grenat تاعها شابه. هاي فراشات ما شاء الله، قلوبات سخف، même كبيرة في ال deux places. هذه اللي تجي تشري زوره ولا تكيل السرير تاعها، كاين سي متر 40 متر و60 العرض، وكاين متر و80، متر و80 هذا كيل spécial لازم تشري له زوره في الليكس، ومتر و60 متر 40 هادو الزوار الكل يجيوه اللي عندنا، الكل يجيو بلا ما تخمي. اختي tapis couloir اللي ديتي عندك يومين نبدلوه لك، فوق اليومين ما نقدروش، انا نبدلو سلعه يومين برك. كاينه في ال uni. فيما يخص la livraison ما عندناش، هم يسقسيونا بزاف تليفري ولا ما ليفريوش السلعة، نبيعو غير في المحلات تاعنا برك. كاينه في ال uni هذه شابه بزاف الله يبارك، محفره روعه هذه، فيها ال rose ال fuchsia، هذه ال vieux rose. وري لهم les couleurs تاعها اكل. هذه فريشه شابه بزاف هذه الله يبارك، باري عندها même حنينه، عندها واحد الحنانه مش normal تاع وقتها دوكا اسامة. والله غير تمشي لنا حنا، هم كاين يشيلوهم شغل عرايس ومنا. الزربيه المنسوجه ما كاينش اختي، هادو الزوار 300، 300 وكل 300 هادو الخشان. ها فيها ال rond هذه جاية في النص شغل dégradé بالريشه لوزي لهنا، ها تحفار زي والحاشيه من الزي، كي تطرحيها في السرير تنظر dégradé. هاي كيما هذه، ها تحفار في ال nouveau هذا. زيد لهم ال gris اسامة، ما فتحناش ال gris. ال vieux rose وزيد ال gris. المخاد الدخالة سقسيتونا عليهم بزاف، انا جبنا لكم راهم كاينين. مخدة الدخلانية اللي ديروا فيها الصوف la ouate منا بال fermeture تاعها، اي كاينة 300 اختي الزوار وكل 300. نعاود نذكركم بالسعر 300 الزورة. اروح نروحوا للمخدة الدخلانية. هاي المخدة الدخلانية اي كاينة. افتح لهم حبة سما نعتو لهم هذيك العفسة كيف ولينا نبيعو بالميكرو منا. دوكا بالورقة تدي اختي الورقة تاعك هذيك تاع غلط لي ومنا وين ديت زربية سلكتها غالية وهي كلش دوك مثلا هذه بال prix اختي تدي الورقة تاعك معاك. كي تجيبي الورقة روحي réclamer، قال لكم قلتو في ال live الطاق وكم بعتوها لي بالطاق. هاي هذه 10 ب85,000، تدي حبة تدي 9 ب90,000، تدي 10 85,000. يا اخي اسامة بال paquet مسكر، بال paquet ها نبيعوك paquet هكذا مسكر فيها 10 85,000 شغل جملة. ها 10 ها تفيد 15,000 في ال paquet، بصح تدي علينا 8 حبات 80,000. سامحونا ما كاين اللي شغل يحرجك ما نقدروش نحاسبوها هكذا، شغل حنا نبيعوها بال paquet ها هكذا او فيها 10 هكذا 10 يا اخي اسامة. 10 85، 10 ب85، تدي حبه 10,000، تدي 9 حبات 90,000. les couleurs هامني كاينين blanc خياطة ثاني ما شاء الله، ال fermeture كلش بال garantie، الكيل تاعها مليح. les nappes تاع ال fourrure كاين اختي اللي درنا الفيديو عليهم مازالوا اكل ما خلصوناش كاع كاينين. زيد ال rideau هذا مترتين وسبعين، العرض تاعو مترتين وسبعين، يدير 260,000 chargé ما شاء الله. هذا لوزي الله يبارك، les motifs فيه يتبدلوا، وري لهم في البيج في ال gris في ال rose. ها كي من هذه في ال rose 3 متر تاعو. خلاص لنا اسامة خلاص كيف 30 سنتيم 30 سنتيم ما بيناتهم 30 نفس. دوك الان رانا متواجدين في بوعرو، هذا المحل تاع بوعرو. عندنا وقت ما درنا لكمش فيديو من لاندريولي، ممكن غدوه غير غدوه كش ما تزيد تدخل سلعه ندير لكم فيديو عليها. قريب هذا قد قلنا السومه تاعو 260، 260 العرض 270، شغل 10,000 ل 10 سنتيم. ها كاين في ال rose l'essentiel les couleurs كاين او chargé، ها او chargé مطروز. زيدوا البيج ورينا لهم، ارواحوا خيروا les couleurs مش مشكل. فيما يخص الاسعار prix fixe، انا نعطيوكم ال prix fixe. dédicace صلاح زغبي ومهدي ورحيل شكون ايوب؟ خواه خمو اسموش ايوب. ايوب يعني و dédicace الايوب. dentelle homme femme مع بعض، هاو كاين ها تاع 1820، هاو كاين les couleurs. هذا في ال original فيه 3 couleurs 18 20 زيد. كاين هذا دخل هذا ثاني في ال nouveau جديد يدير 690. وري لهم واش فيه les couleurs اسامة. هذا حاجة ليكس الله يبارك، في ال nouveau طرزه تاعو شابه، القماش تاعو واحد ما نعرفو اسمو هذا بالقاسم اللي يعرف له خليه غدو نسقسيه. بالك كاين اللي يجي شغل ما يجيش راسي هكذا، راك فاهم؟ يجيك شغل قطيفة، شغل قطيفة وهذا ايه هذه شغل double face. الفوطه كيما فهمتكم فيها كاين اللي تجي double face، كاين اللي تجي شغل تجي لهنا مبلاطيه، تجي شغل قطيفة، قطيفة ايه. وهذا ينشف double face ما منه من ايه. قد قلنا السومه تاعو هذا اسامة هذا 690. وري لهم les couleurs تاعو كاين ها في ال rose في ال clair في ال foncé، كاينه الموف هذه، كاينه هذه السلعة كل كاينه في اللاندريوليا. هذا فنسا قلت لي واحد صورنا الكاريات تاع 40,000. شنو كاريات تاع 40,000 اختي؟ بصح انت intelligente بزاف، درتي لي الورد هذا باه نشوف ال commentaire ما فيهاش. شوفني يا اسامة تاع تبان لازم تشوفوا. كاين هذا تاع رجال، ها. دوك نحوسوا على الكاريات تاع ربي نف ونوريو لك اختي. هذا قد قلنا اسامه؟ 600 برك. 600. هذا 600. واش فيه؟ فيه مش trois pièces، trois. وهذيك وين راهي الحبة تاعها؟ هذه اللي من عارف. حل تشوف حبه لعج défaut ولا لا défaut نقلبوها له. l'essentiel trois pièces ما جاتش فيه. هو trois pièces، فيه زوج فط. المزية لاحظناها اسامه. هذه غدوه قلبها له retour، هذه نقلبوها للتركي. بدا قلنا le prix تاعو 600 هذا. trois pièces. trois pièces. هذا ثاني نشف deux faces منه ومن. باين في الميزان. في الميزان نعم. زيد وري لهم هذوك اي couvre-lit اسامة نسيناه. جبنا لكم couvre-lit روعه، بصح ما فيش ال garantie تاع يفسخ وما يفسخش يا اخي اسامه، تاع 150 الف شغل هكذا تاع عام عامين وقلب 150 الف، باه ما نكذبوا عليكم ما والو. تحبي تدي حاجة مليحة دير 280. هذا كاين اللي يشوفوا في الفوتو كذا يقول لك درت l'affaire ومنه، بصح هو normal برك سما قد وقد دراهمو. Couvre-lit double face تاع يفسخ ما يفسخش العلم لله، اللي ما يفسخش نعطيوكم ال garantie دير 280 الف. هذا normal 150 الف تاع كل يوم راكم تعرفوا les couleurs كاين. وتاع بلاصة تاعو يدير 120 الف، وحاجه ليكس تاع بلاصة يدير 240. وعندنا ثاني les couleurs ما شاء الله. هذا في تاع 150. ان شاء الله اختي بربي ان شاء الله. والله رانا ناويين نديرو لكم مسابقة نظلوا نهضروا عليها، بصح ما كتبتش برك هذا مكان. زيد دخلنا هذا trois panneaux rideau و cache-rideau في ال dégradé في الصابلي في الكبير. هذا قد قلنا السومه تاعو هذا اسامة؟ هذا 500 mille. ها كيف يجي هذا ال panneau في زوج بانوات متر ونص متر ونص، وال rideau الداخلاني تاعو شبيه بض الله يبارك. وسومه طرية فيه هذوك من فوق هذيك الترشيف هذاك تاع الحجرة. هذا ال rideau اسامة، هذا ال rideau من ال rideau يجي طرف من الفوق، وال rideau بالك فيه مترتين وسبعين ولا 80 ولا 3 متر ولا شنو فيه؟ Deux panneaux rideau، زوج بانوات وال rideau. قد قلنا السومه 500. 500. كاين ال rose وال noir. هذا جبنا لكم حبات برك نجربوا به، اللي عجبكم نجيب لكم منه. كاين اختي اللي تمنع التسرب، كاين couvre-matelas يا اخي كاين. وغدوه ان شاء الله يدخل نزل السرير. عندنا وقت ما قلنا لهمش على نزل السرير اسامة. واش مزيان تاع الاولاد هذيك دخلتنا تاع الاولاد. ومزال rideau cache-rideau منا اسامة صابلي تاع 220 rideau cache-rideau حاجة رخيصة لوزي خلاص. الناس جبنا لكم منه ها هنا زوج بانوات و rideau 225 في الصابلي. هذا صدقنا الله يبارك. اولي ما زارناش راهو مراطي والله. واش قال اسامة؟ هاك مراطي ارواح خويا مرحبا بكم. زارونا كلها والله. غير جات وحده الصباح من سطيف قالت لي jamais جيت لكم، نعرف وين كانت هذه، بلا كانت غايبة ولا في l'Europe ولا اي في الصيف هذا الله يبارك شد جونا من العالم كله اسامة. والله غير جونا من partout والله غير مو اسمه فرانكفورت وجونا المانيا. جونا من روس ثاني، اوكرانيا ما جاوش في حرب مساكن. ربي ينصرهم ان شاء الله على العدو تاعهم، والله ينصر الروس على ربي وخلاص. كاين الماطلات اختي زوج بلايص بلاصة كاين. Les couleurs فيه les couleurs بزاف. الزوره 5 pièces كاين اختي ارواحي وخيري. دوك حنا روح ولي لل live لقدام تشوفي الزوره 5 pièces. حنا واش نجيبو جديد برك الحانوت الله يبارك واسع، كون نديرو لكم live طويل نطولو. ها نزيدو نوريو لهم tapis بالدرا تاعها والمخده. هاي الزوره كاينه 5 pièces 6 pièces 2 pièces 3 pièces. هذا tapis ومخده و drap يدير 120 الف. حل لهم tapis شوفوها وحبه محلولة اسامة. انا مولفين نطلق لكم فوطوات تاعو كي من هكذا ميكي ماوس tapis ومعاه drap chambre تتبدل تاع الطفل. ميكي ماوس، كاين ميكيات، زيد لهم المخدة، وفيه متر ونص على مترتين وثلاثين. mais مولاه ناس مليح، هذا جرته مليحة أسامة. ها قول مخدة très bien. Les couleurs كاين، ها les couleurs كاين، دورا، ميكي ماوس، سبيدر مان، بنتان. matelas تاع بلاصة اختي من 650 الف وطلع. حنا ال matelas نخدمو مع واحد confiance، نخدمو غير سلعة مليحة. كي تلقاو ال prix قل بصح مش كيف كيف تتفرق. ال matelas ما فيهاش اي كاين اللي يقول لك طاليان مش طاليان، l'essentiel تاع واحد confiance وخلاص. ها دخل الاوس ثاني. ها كاين الاوس ثاني، الاوس تاع matelas متر وستين. متر وتسعين. ها les couleurs. ها متر وستين. شو التيكتاج ما فيريفياوش جاو عاوج مرة. ها يركبوه. كاين les couleurs، كاين ارواح وساع les couleurs راهم كاينين. زيد واش كاين ثاني؟ l'essentiel خاوتنا هذا واش كاين سلعه. دمتم في رعاية الله وحفظه. كش واحد ما ريبوندينا لوج والله يسمح لنا، والله غير عيينا déjà من 8 تاع الصباح والله من 7 هذا وين خلصنا. سامحونا بزاف بزاف. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.